سلام التلاميذ الاعزاء، عيد مبارك سعيد يدخل عليكم بالصحه والعافيه وطول العمر ما تمنيتو في حياتكم. ان شاء الله اليوم غنديروا لا ديغنييغ كور في الشيميك اللي هو سويف ديال ترانسفورماسيون شيميك البيلون دو ماتيير. هاد الكور انا قسمته لدو بارتي. البارتي الاولى خصصها ليكواسيون ديال لا رياكسيون، دوزيام بارتي خصصها الطابلو دافونسمون البيلون دو ماتيير. هاد الطابلو دافونسمون فهو مهم بزاف العام الجاي في السيزيام مهم بزاف العام الجاي في البكالوريا. اذا على بركه الله نبداو بالبروميير بارتي ليكواسيون ديال الكومبيسيون، يعني معادله الاحتراق. باش يحترق ليا واحد لي سبيس شيميك اورغانيك، السيمبول ديالو اكس. ملي كنقول ان اسبيس شيميك اورغانيك يعني ان الفورميل بروت ديالو كتحتوي ليا كتكون ليا من لاطوم ديال الكربون او لاطوم ديال الهيدروجين. باغ اكزومبل سي اش 4 هذا كيتسمى اسبيس شيميك اورغانيك. سي 2 مثلا سي 3 اش 8 هذا كيتسمى اسبيس شيميك اورغانيك. دونك باش يوقع ليا الكومبيسيون ديال هاد لي زيسبيس شيميك اورغانيك دابا شنو خصو يكون حداه؟ يوقع ليا يتفاعل مع ديوكسيجين او 2. اش غيعطينا هنايا في لي برودوي؟ سي او 2 بلس اش 2 وقتاش غادي يكون في لي رياكتيف اش 2 في لي برودوي اش 2 الا كان هاد لي زيسبيس شيميك اورغانيك اللي غادي يوقع ليه الكومبيسيون كيحتوي لي على لاطوم ديال الهيدروجين. ما كانش كيحتوي على لاطوم ديال الهيدروجين كندير غير سي او 2. هاد اكس هاد لي زيسبيس شيميك اورغانيك مع هاد او 2 شنو كنسميوهم؟ هادام كيتسماو لي رياكتيف. كنسميو هادام لي رياكتيف كتيف صافي. هاد السي او 2 كتسماو نواتج. كنسميو هادام لي برودوي صافي. هاد لي زيسبيس شيميك كتكون نو اكيليبر. اذا خصني ندير لها انا ليكيليبر. بروميير ايطاب باش ندير ليكيليبر كنجي كندير ليكيليبر ديال النومبر داتوم ديال الكربون، يعني النومبر داتوم اللي كاين الكربون اللي كاين في لي رياكتيف هما اللي خصهم يكونوا في الكربون في البرودوي. اذا بروميير ايطاب اش كندير ليكيليبر ديال الباب ديال الكربون. عندك تبدا بالهيدروجين. بروميير ايطاب كندير ليكيليبر ديال البن ديال الكربون. دوزيام ايطاب كندير ليكيليبر ديال البن ديال الهيدروجين. هو نمشي بهاد ليطاب. تروازيام ايطاب كندير ليكيليبر ديال البن ديال الاكسجين. صافي. دونك هاد بروميير ايطاب، دوزيام ايطاب، تروازيام ايطاب. يعني النومبر بروميير ايطاب كندير الكربون، النومبر داتوم الكربون اللي كاين في الرياكتيف هما اللي خصهم يكونوا البرودوي. دوزيام ايطاب لياش الهيدروجين، النومبر داتوم الهيدروجين اللي كاين في الرياكتيف هما اللي خصهم يكونوا البرودوي. تروازيام ايطاب النومبر داتوم ديال الاكسجين اللي كاينين في الرياكتيف هما اللي خصهم يكونوا في البرودوي. صافي. باغ اكزومبل غادي يوقع لي الكومبيسيون ديال سي اش 4. هو سي اش 4 بلس مع ديوكسيجين. شنو في لي برودوي ضروري شنو غيكون هنايا؟ سي او 2 بلس غنضيف هنايا اش 2 فابور 2. دونك علاش غنضيف هنا الفابور؟ علاش غنضيف هنا اش 2؟ لان هاد لي سبيس شيميك اللي وقع ليه الكومبيسيون كيحتوي على لاطوم ديال الهيدروجين. اذا دابا غادي نجي غندير ليكيليبر هاد ليكواسيون. بروميير ايطاب قلنا شنو كنديروا؟ الكربون. كنشوف شحال عندي من اتوم ديال الكربون في لي رياكتيف. هاد لي رياكتيف ها الكربون كاين هنا، كنشوف شحال كاين من اتوم ديال الكربون هنايا. ان سول اتوم ديال الكربون هنايا، ان سول اتوم ديال الكربون، يعني ان الكربون موازي. دوزيام بارتي كنوازن ياش الهيدروجين. شوف معايا شحال هنايا في لي رياكتيف شحال كاين من اتوم ديال الهيدروجين؟ 4 وهنا 2. باش تقول لي كيفاش غنضرب هنا؟ نضرب هنا فواحد الكوفيسيون 2. هاي صافي. تروازيام ايطاب شنو كنوازنوا الاكسجين. دابا هنا الاكسجين كيفاش غندير ليها؟ كنمشي لي برودوي وكنحسب شحال عندي من لاطوم ديال الاكسجين. اسمع وشوف معايا كيفاش كندير. شوف معايا الاكسجين كاين هنايا سي او 2 فين الاكسجين. شحال الكوفيسيون اللي عنده هنا المعامل ديالو؟ 1. كندير 1 ها هي 1 فوا شحال كاين الكربون، شحال فيه من اتوم ديال الاكسجين؟ في 2 ها هي 2 بلس. شوف معايا هنايا او 2 او كاين حتى هنا. شنو الكوفيسيون اللي حداه؟ 2 ها هي 2
فوا شحال كاين هنا من لاطوم ديال الاكسجين 1 فوا 1. الا حسبت لي شحال عطيني هنايا 4. هاد 4 كندير لا ديفيزي باغ 2 شحال كتعطيني هنايا 2 وكنرجع في لي رياكتيف وكنكتب حدا الاكسجين 2 وهنا درت ليكيد باش نعقرف. ها هي ان سول اتوم ديال الكربون ان سول اتوم ديال الكربون 4 اتوم ديال الهيدروجين 2 2 2 فوا 2 4 الاكسجين 2 في 2 4 2 هنا 2 وهنا 2 في 1 هي 4 صافي. دونك دوزيام اكزامبل غادي نوازن ياش غيوقع الكومبيسيون ديال CH3 الكومبيسيون ديال C3H8 ضروري باش يوقع الكومبيسيون شنو خصو يوقع له؟ خصو يكون ياش ديوكسيجين O2 لي برودوي شيكون CO2 بلس H2O. هاد ليكواسيون نو ايكيليبر. بروميير ايطاب كنجي كنقول لك نديرو ليكيليبر ديال ديال الكربون. شوف معايا في لي رياكتيف شحال كاين من لاطوم ديال الكربون 3 وفي لي برودوي شحال كاين 1. اذا باش تولي 3 فاش نضرب هنا نضرب هنا فواحد الكوفيسيون 3 واحد المعامل 3 صافي. دوزيام ايطاب شنو كندير ليكيليبر ديال بين ديال الهيدروجين. شوف معايا شحال كاين هنا من لاطوم ديال الهيدروجين 8 وهنا شحال كاين 2 باش تولي فاش نضرب هنا 4 ها هي لان 4 في 2 8. ساليت درت ليكيليبر ديال الكربون درت ليكيليبر ديال الهيدروجين. شنو بقات لا ديغنيير ايطاب غندير ليكيليبر ديال بين ديال الاكسجين. قلنا الاكسجين كيمشي لي برودوي وكنحسب شحال كاين من لاطوم. ها هي شحال من الكوفيسيون. ها الاكسجين كاين هنا شحال كاين الكوفيسيون اللي حداه 3 فوا شحال كاين من الكربون شحال فيه من الاتوم ديال الاكسجين في 2 بليس شحال عندنا هنايا الاكسجين كاين حتى هنا بشحال هو الكوفيسيون اللي حداه 4 في الاتوم ديال بن ديال الاكسجين. شحال كاين الاتوم ديال الاكسجين ما كاين والو يعني الا حسبت هنا شحال كاين هنايا شحال عطيني هنايا 10 دير ديفيزي دائما ديفيزي باغ 2 شحال كتعطيني هنايا 5 وكترجع لي رياكتيف وكتمشي حدا الاكسجين شحال كتكتب 5 وتاكد رجع تاكد. ها انت قلنا الكربون 3 ها هي 3 في 1 3 هيدروجين 8 ها هي 4 في 2 8 الاكسجين شحال عندنا 5 فوا 2 هي 10 وحسبنا شحال كنا لقينا ملي حسبنا هذا شحال لقينا عندنا 10 ديال الكربون ديال لاطوم ديال الاكسجين. دونك لا ديغنيير اكزامبل عندنا الكومبيسيون ديال البن ديال الكربون. ها هو الكربون بلس ياش ضروري O2 اش كيعطينا هنايا CO2 صافي. واش غادي نضيف هنا H2O؟ هنا ما نضيفش هنا H2O. علاش؟ لان هاد لي سبيس شيميك اللي وقع عليه الكومبيسيون ما كيحتويش على لاطوم ديال الهيدروجين يعني ما عنديش الحق نضيف H2O صافي. كنجي ندير لي كاين شحال كاين من لاطوم ديال الكربون هي 1 شحال كاين من الاكسجين هي 2 يعني موازيه. من عند هاد البارتي غادي نوريكم كيفاش ديروا ليكيليبر لي زيكواسيون شيميك دو كومبيسيون دواحد لي سبيس شيميك نو اورغانيك. ملي كنجي كنقول لك لي سبيس شيميك نو اورغانيك يعني ان الفورميل بغيت ديالهم ما كتحتويش على لاطوم ديال الكربون والهيدروجين. باغ اكزومبل غادي يوقع لي كومبيسيون ديال الالومنيوم Al بلس ديوكسيجين عطاني Al2 O3 يعني هنايا وقع لي الاحتراق ديال الالومنيوم مع ديوكسيجين. دونك شنو عطانا Al2 O3 هذه كتسمى ليكواسيون شيميك. هاد ليكواسيون شيميك كتكون نو ايكيليبر. باش ندير لها ليكيليبر كنجي بروميير رياكتيف كنضربو فواحد الكوفيسيون ا هو كنجي دوزيام رياكتيف كنضربو فواحد الكوفيسيون بي وهاد لي برودوي كنضربو فواحد الكوفيسيون سي صافي. غندير هاد ا باش نضرب هاد الكوفيسيون ا و بي سي باش ندير ليكيليبر ديال الالومنيوم او والاكسجين صافي. اذا غادي ندير ليكيليبر ديال بن ديال الالومنيوم غادي نجي نكتب هنايا بور ان باقي معايا. شوف شحال عندنا هنا من نومبر داتوم ديال الالومنيوم كندير 1 فوا شحال هو الكوفيسيون اللي حداها هي واش هنا كاينه البلس هاد البلس واش حداها شي ما حداش. شنو تبع فليس كنعوضها بايكال. شحال عندنا هنا من لاطوم ديال الالومنيوم 2 كندير 2 فوا الكوفيسيون اللي ضربت حداه في سي 2 سي صافي. عاوتاني علاش درت هاد الكوفيسيون او بي باش ندير ليكيليبر ديال ديال الالومنيوم او اذا ندير عاوتاني بور شوف معايا هنا ما كايناش فين كاين هنا شحال النومبر ديالها شحال عندنا هنا لاطوم ديال الاكسجين 2 فوا شنو هو الكوفيسيون ديالها بي 2 فوا بي ايكال
صافي لان فليش. اش عندنا لاطوم ديال الاكسجين 3 فوا في الكوفيسيون اللي حداه سي 3 سي عاو. دونك هذا ولات عندي هنايا هادشي على شكل ايكواسيون. هادي بروميير ولا عندي هنايا هادي ليكواسيون 1 وهادي ليكواسيون 2. دونك عندنا فيها 3 ديال الفاريابل ا بي سي. باش انا كتجي واحد من هاد لا فاريابل كنعطيهم واحد لا فالور. غادي نجي مثلا غادي نعطي سي واحد لا فالور من عندي، نعطيها 1 سوا نعطي 1 ولا 2 ولا 3 صافي بارك ما تفوتش. سي عطيتها 1. شكون بقى المجهول عندي؟ او بي. فين كاينه في هاد البروميير ايكواسيون ياك. غادي نجي هنايا شنو عندنا هنايا ا، ها هي عندنا ا شنو كتساوي 3 2 ها هي 2 فوا سي. والسي شحال لا فالور ديالها 3 فوا 2 فوا 1 ها هي 2 فوا 1 يعني ان ا شحال يعطيني من هنا ا ايكال شحال يعطينا هنايا 2. دونك ها هي لا فالور ديال ا، ها هي لا فالور ديال سي. شكون بقى المجهول عندي هنايا؟ بقى المجهول بي. باش نلقى بي كاينه في هاد دوزيام ايكواسيون. يلا اجي معايا شنو عندنا هنايا؟ عندنا هنايا هنا عندي هنايا دا هنايا 2 بي ها هي ايكال 3 ها هي 3 فوا لا فالور ديال سي. شحال هي لا فالور ديال سي؟ شحال عطيتها انا؟ واحد لا فالور من عندي عطيتها 1 ها هي 2. شنو تولي لي هنايا 2 بي 3 فوا 1 شحال هي؟ عندنا هي 3. انا كنقلب على اش؟ على بي. اذا من هنا بي شحال كتولي لا فالور ديالها 3 با ديفيزي بار 2 هاي 3 ديفيزي بار 2. غادي نرجع لهاد ليكواسيون كنعاود كل اي كوفيسيون بلا فالور ديالهم. شحال لقينا ها هي ا 2 ها هي 2. شحال لقينا بي 3 سيغ 2 ها هي 3 سيغ 2. شحال لقينا سي 1 ها هي 1. ليكواسيون ما عمر يكون فيها شي كاسر. اذا شنو عندنا 3 بار 2. باش نتخلص من هاد 2 شنو غادي ندير؟ غنضرب هاد ليكواسيون كامله غنضربها في فواياج باش نتخلص في 2. غنضرب هاد ليكواسيون كامله فاش غنضربها فوا 2. يلا وننشر 2 في 2 اش كتبقى لي هنايا 4. يعني اش تولي هنا ها هي 4. 2 في 3 هي 6 6 سيغ 2 هي 3 كتبقى لي هنا 3. دونك 2 فوا 1 هي 2 هاي صافي. ونتاكد شحال عندنا من لاطوم ديال الالومنيوم 4 فوا 1 هي 4. شحال عندي هنايا 2 في 2 هي 4. شحال عندي من لاطوم ديال الاكسجين 3 في 2 هي 6. 2 في 3 هي 6 صافي. يعني هذه هي ليكواسيون. دوزيام ايكواسيون عطيتكم مثلا عندنا هنايا اف او 2 قال لي واحد الكومبيسيون ديال اف او بلس مع ديوكسيجين عطاني اف او 3 او 4 صافي. اذا اسمع معايا كيفاش غادي ندير نفس القضيه درت هذه باش ندير ليكيليبر ديال اف او والليكيليبر ديال بن ديال او نفس الميثود. غادي نجي غنكتب هنايا بور ياش اف او ها هي بور ها هي اف او. ولكن قبل ما ندير بور اف او فاش غنضرب هنا غادي نجي غنضرب هنا فواحد الكوفيسيون ياش وهذا ياش بي وهذا فاش غنضرب فواحد الكوفيسيون سي صافي. درت هذه باش ندير الكيلو ديال اف او. شوف معايا شحال عندنا من لاطوم ديال اف او هنا ان سول اطوم ديال اف او في الكوفيسيون اللي حدا هي هاي. واش كاين هنا شي اف او؟ ما كاينش. شنو عندنا فلاش باش كنعوضها ايكال هاي. شحال كاين هنا من لاطوم ديال اف او 3 في سي هي 3 سي هاي صافي. نتقل معايا. دونك عاوتاني علاش غندير باش ندير الكيلو ديال بن ديال او بور او. يلا تبع معايا شحال كاين من او 2 فوا بي هي 2 بي ايكال 4 فوا سي 4 سي هاي صافي. متفقين معايا؟ اذا عندنا هادي خرجوا لي عاوتاني دو ايكواسيون. هادي ليكواسيون الاولى هي هادي كتساوي 3 سي. وعندنا دوزيام ايكواسيون 2 بي كتساوي 4 سي. مثلا هذه هي الدوزيام ايكواسيون. مثلا غادي نجي نعطي واحد لا فالور 3 باش تسهل عليا الخدمه باش تمشي ليا 3 مع 3 تبقى لي سي مثلا نجي ونعطي مثلا من ا 3 ها هي عطيتها واحد لا فالور انا من عندي 3 هاي عطيت من ا 3 صافي. شنو كيبقى لي هنايا؟ عوضت ب 3 نحيد ونعوض بلا فالور اللي عطيتها هي نحيدها ورجعنا شنو بقى خصني نلقى سي وبي. سي كاينه في بروميير كلاسيون غادي نجي لهاد ونعطيها لا فالور. شحال عطيت لا فالور ديال 3 ها هي 3
ايكال شنو بقى لي ايكال؟ عندنا هنا 3 سي، هي 3 سي كتمشي 3 مع 3 كيبقى لي ان سي شحال هي لا فالور ديال سي؟ ايكال 1. هنا لقيت سي وهي ا. شنو بقى خصني نلقى دابا؟ بي. باش نلقى بي غادي نرجع بي فين كاينه في دوزيام غولاسيون. شنو عندنا؟ عندنا 2 بي، ها هي عندنا هنا 2 بي ايكال 4 سي. سي شحال هي لا فالور ديالها؟ لقيناها 1. هاي 4 نعاودها ب 1 سي بلا فالور ديالها 1 صافي. اذا اش كتولي هنا 2 بي ايكال 4، يعني ان من هنا بشحال عطينا هنايا 4 سير 2 هي 2. غنرجع لهاد ليكواسيون ونعوض شحال عندنا 3 ها هي 3 نعوضها لا فالور ديالها 3. شحال لقينا بي 2 ها هي 2 و سي 1 بلا ما نكتبوه 1 بلا ما نكتبوه باش نتاكد واش ليكواسيون ليكيليبر عندي، واش درت هاد ليكواسيون ايكيليبر. شحال عندنا من لاطوم ديال اف او 3 وهنا 3. شحال عندي من لاطوم ديال الاكسجين 4 2 في 2 4 صافي. لا ديرنيير اكزامبل وقع ليا الكومبيسيون ديال ان او بلس او 2 شنو عطاتنا ان او 2 صافي. اذا هذه درتها باش ندير ليكيبر ديال لاطوم ديال الازوت والاكسجين. اذا في الاول غادي نجي نكتب هنايا بور، ها هي بور ان، ولكن قبل ما ندير هاد ان فاش غنضرب هنايا هاد البروميير غير باش نضربو في واحد الكوفيسيون ا وهذا في واحد الكوفيسيون بي وهذا في واحد الكوفيسيون ياش سي صافي. يلا اجي ان شحال كاين لاطوم ديال الازون؟ ان سول اتوم في الكوفيسيون اللي حدا هي باش هادو اللي هنايا هي كاين هنا شي ان ما كايناش. شنو فلاش ايكال شحال كاين من لاطوم ديال ان؟ واحد ان سول اتوم ديال الازوت في الكوفيسيون حداها سي، واحد في سي هي سي ها هي سي. علاش درت هادي؟ باش ندير ليكيليبر عاوتاني ديال بان ديال او ها هي او. دابا هنا خصك ترد البال معايا الله يرضي عليك. شوف معايا شحال كاين اتوم ديال الاكسجين هنا وهنا. شحال عندي هنا من لاطوم ديال الاكسجين؟ عندنا ان في الكوفيسيون اللي حداها ا و ان في ا هي هاي صافي. كاينه حتى هنا شنو تبعها بلس بلس هاي. شحال كاين من لاطوم ديال الاكسجين؟ 2 في الكوفيسيون اللي حداها بي 2 بي ها هي. شنو تبعها فلاش؟ هي ايكال شحال عندنا هنايا 2 فوا سي 2 سي صافي. دونك درت هادي باش ندير ليكيليبر ديال بن ديال ا و بي و سي صافي. متعقل معايا؟ دونك مثلا غادي نجي نعطي ا مثلا غنعطيها ها هي نعطيها واحد لا فالور مثلا 2 ها هي عطيتها 2 صافي. الا عطيت ا 2 شكون بقى لي الفاريابل ديالنا؟ هو سي و بي. سي كاين في البروميير غولاسيون هاي غادي نرجع نعوض نحيد ونعوضها بلا فالور ديالها هي حيد نعوضها ب 2. شنو بقى لي هنايا هي 2. شنو بقات لنا كتساوي سي، يعني ان تسي شحال هي لا فالور ديالها 2 ها هي لقيت سي وهي شكون بقى المجهول؟ بي فين كاين؟ في الدوزيام غولاسيون. اجي معايا كي غندير ليها. شوف غادي نجي هنا نعوض بلا فالور ديالها شحال هي 2 ها هي 2 ها هي 2 بلس شنو عندنا هنايا 2 بي ايكال 2 فوا سي ها هي 2 في سي شحال عندنا هي 2 في 2 هي 4 صافي. انا كنقلب على بي. الا اجي معايا هنايا كتولي هنايا 2 بي ايكال شنو عندنا هنايا 4 هادي بلس اللي درت كتولي هي موان 4 موان 2 هي 2 صافي. اذا من هنا الا بغيت بي شحال كتبقى لي لا فالور ديالها هي 1 صافي. غادي نرجع لهاد ليكواسيون نعوض كل حاجه بقيمتها. شحال لقينا عندنا لا فالور ديال عندنا هي 2 ها هي 2. شحال هي لا فالور ديال بي 1 بلا ما نكتبوه. شحال لا فالور ديال سي 2 هاي. وتاكد واش ليكواسيون عندك صحيحه. شحال عندنا النومبر ديال الازوت 2 فوا 1 هي 2 2 فوا 1 2 2 فوا 1 2 1 فوا 2 2 يعني شحال عندنا هنا من لاطوم ديال الاكسجين 4 2 فوا 2 4 صافي. دونك هذا هو البارتي الاول ديال الدرس. وريتكم كيفاش ديروا ليكيليبر ديال ليكواسيون شيميك سوا ديروا واحد لي كومبيسيون واحد لي شيميك اورغانيك ولا نو اورغانيك صافي. دابا غندوزو للبارتي الثانيه ديال الدرس ان شاء الله.